بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، كل عام وحضراتكم بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك، أعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات. رجعنا لكم بعربية جديدة من قناة عربيات للبيع في مصر، مع حضراتكم أيمن شرف. في البداية حابب أشكر المشتركين والمتابعين للقناة، وبدعو الناس اللي أول مرة تشوفنا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان توصلكم كل فيديوهاتنا. رجعنا لكم بعربية جديدة بعد فترة غياب طويلة، دبابة 2020، رخصة سنة، مرور المنيا. عربية ما شاء الله، اللهم صل على النبي، فابريكا بالكامل، طقم كاوتش جديد، تنجيد عالي، شدة شرقية. العربية محلتش مسمار، عداد 130,000 كيلو. العربية تعتبر كسر زيرو. العربية موجودة عند المعرض الزعيم المعلم رأفت كامل في العزية، منفلوط، أسيوط. المعرض بيقدم تقسيط لجميع المحافظات. لو هتاخد العربية تقسيط هتدفع مقدم 500,000 جنيه، وبتحط فايدة 30% على كل سنة. للتواصل والاستعلام والمتابعة يرجى الاتصال على رقم 0100 620 4250. المعلم رأفت، 0100 620 4250. المعرض موجود في العزية، منفلوط، محافظة أسيوط، بيقدم تقسيط لجميع المحافظات. العربية سعرها كاش 790,000 جنيه. العربية سعرها كاش 790,000 جنيه. دمتم في أمان الله، وإلى اللقاء بحول الله مع عربية جديدة من قناة عربيات للبيع في مصر. وكل عام وحضراتكم بخير.